ادي اخرة اللي يطلب حاجة من غير ادهم يا جدعان بيغضب عليه، والاقسم برب العزة بيغضب عليه. بصوا طالب كفتة من حامد الجزار اللي جنبنا، ونزلت اجيبها، فطبعا معاها الطحينة والسلطات والحاجة كلها والعيش، بس دي كانت في كيسة لوحدها والحاجة في كيسة لوحدها. وانا ماشي يا جدعان الكيسة اتقطعت، الحاجة كلها وقعت على الارض. هل هذه صدفة ولا ده ذنب ادهم؟ هو هيشوف الفيديو وهيقعد يضحك ضحك عليا. بصوا يا جدعان ما فضلش الا الكفتة دي، وانا يا عيني بقى عشان احسس نفسي ان انا باكل طحينة لقيت حتة جبنة قريش في التلاجة طلعتها، وشوية جرجير. ذنبك يا ديمو، ذنبك يا ديمو، انا اسف، مش هعملها من وراك تاني. بس الكفتة حكاية يا جدعان بتاعت حامد، حكاية. بس مش عارف الكفتة من غير طحينة، حاسس ان في قلق في الاكلة. تاكل دي يا ادم، انا عارف ان انت بتشوف الفيديو. الطحينة وقعت، يلا ذنبك، اعوذ بالله عليك. يلا باي.